السلام عليكم يا بنات، ازيكم؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ وحشتوني قوي. الفيديو بتاعي النهارده هيبقى هنتكلم عن اللبس بتاع الجامعه، ايه اللبس اللي ممكن يبقى عندك واللي محتاجاه. فانا هقول لكم عن تجربتي وعن كل حاجه ممكن تجيبوها وتستخدموها وهتفيدكم فعلا في اللبس، مش بس هتبقى الستايل يعني او للوقت دوت، لا هتبقى هتفيدكم على وقت كبير. فلو انتوا حابين ومهتمين كيبن واتشنج، متنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب وتعملوا لي اشتراك في القناه. يلا نبدا الفيديو. اول حاجه هتكلم معاكم فيها بجد ان انت ممكن ما تجيبيش لبس خالص، ممكن تكملي باللي عندك، وممكن تجيبي قطع معينه او حاجات بسيطه خالص هتستخدميها وهتفيدك جدا. انا عن نفسي لما كنت في الجامعه بجد كنت جايبه لبس كتير جدا جدا ملوش اي علاقه بالجامعه، خصوصا ان انا كنت جامعه حلوان واي جامعه حكومه عامه. يعني انا كمان كنت بلبس كعب، تخيلوا يا جماعه بلبس كعب وكليه علوم، وفوق كل ده انا بروح بدري جدا وبمشي الساعه 6 بالليل تقريبا، والجامعه كبيره جدا فبمشي بجري وعشان الحق المحاضره ومن هنا لهنا لهنا لهنا. يعني انا كنت بلاقي وقت كنتش بلاقي وقت اكل اصلا في الجامعه. ف... فلا كنت جايبه لبس مش للجامعه خالص. انا فعلا كنت حاسه ان انا داخله بقى، يعني انا رايحه حفله بقى، يعني مع اني كنت داخله كليه صعبه وكنت جايبه وكنت دحيحه جدا في الثانويه العامه. كنتش بحط، كنت بجد يعني اوفر قوي، جايبه كعب جزم بكعب، اللي هو ايه ده يعني جزم بكعب في الجامعه. انا بقى بقيت دلوقتي بطبق وبلبس الحاجات اللي المفروض كنت البسها في الجامعه وبعمل الحاجات دي. يعني دلوقتي مش بلبس كعب قوي خالص، اللبس اللي هو البيزكس قوي اللي المفروض يتلبس في الجامعه، بس انا بحب اكون شيك وانيقه قوي، فكنت بتشيك قوي وانا رايحه الجامعه. بس برضو في لبس كتير ما كانش ينفع يتلبس للجامعه وما كانش مناسب للجامعه وما كانش محتاجاه. فانا هقول لكم دلوقتي على اللبس اللي انت هتحتاجيه بجد للجامعه، واللي عايز يزود يزود واللي عايز يجيب اكتر اكتر، بس ده اللبس اللي بجد هتحتاجيه في الجامعه، لان الجامعه بتكون حر جدا. بتقضي وقت كبير فيها جدا، بتتحركي كتير، فبتبقي عايزه حاجه مريحه، حاجه تبقى مش مضايقاكي. انت اصلا هتبقي متضايقه من كتر الوقت اللي انت يعني بنفس اللبس، حد قاعد في اللبس من 8 ل 5 فبالليل فكتير، فهتبقي حاسه ان انت عايزه حاجه تكون مريحه ترتاحي فيها، ما يعني ما تضايقكيش. فانا هقولك على الحاجات اللي هتكون تعرفي تنسقيها، تعملي بيها ستايلينج في اللبس مع حاجات تانية. اوكي، فنختار يا جماعه لبس للجامعه مريح. احنا رايحين الجامعه بجد مكان هتتعبي فيه، هتبقي مرهقه جدا جدا، هتبقي عايزه حاجه سريعه، حاجه خفيفه، حاجه مريحه، مش حاجه تبقى مكتفاكي ومقيداكي ومش عارفه تمشي. وما ينفعش كعب خالص خالص في الجامعه، يعني انا كنت بعمله ده ما ينفعش خالص. فاول حاجه انا هقولك على اللي انت محتاجاه بجد. حاجه البانس، اتكلم عن البانس ان انت البناطيل عندنا، هسيب لكم صوره هنا لكل حاجه انا بتكلم عنها. البانس الوايد ليج احلى بجد اختراع اخترعوه. البنطلون ده بيبقى حلو جدا، اللي هو نازل على واسع، بيبقى مريح ونازل على واسع كده، وبتقدري تعملي بيه ستايلنج لكذا حاجه وتلبسيه على كذا حاجه. وهو تقريبا بيليق على، يعني بحس ان هو بيحلي اللبس اساسا، بيخلي شكل الجسم احلى. فالوايد ليج بانتس والستريت بانتس، الستريت بانتس هو الفرق بينه ان هو بقى اضيق شويه من تحت، مش زي سكيني، لا طبعا ما نجيبش سكيني، وما انصحش حد اصلا يجيب سكيني. اللي هو بيبقى ستريت يعني على قد الرجل. برضو تقدري زي كده او كده تقدري تلبسيه بكذا طريقه، برضو تعملي بيه ستايلنج. اوكي طيب، حاجه كمان هتحتاجيها جدا جدا، بيزكس جدا، لازم يبقى عندك الشميز الابيض. الشميز الابيض بجد لو ينفع تجيبي منه اتنين، انا كل ما الاقي شميز ابيض بجيب اصلا، لان بحتاجه كتير جدا. الشميز يعني هتحتاجيه كتير. الشميز الابيض بتنسق على كذا حاجه، بتلبس على كذا حاجه، بلبسه تحت اهو. انا مثلا لابسه البلوزه ديت اهي، لابسه عليها الشميز الابيض. فالشميز الابيض تلبسي تحت بلوزه، تلبسيه تحت تيشيرت، عليه تيشيرت تلبسيه وتفتحيه يبقى انت لابسه تحته تيشيرت، تلبسيه تحت دريس، تلبسيه بكل الطرق هتلبسيه وهتحتاجيه كتير جدا. فتجيبي منه واحد او اتنين بكتير، تجيبي اتنين تغيري فيهم. طيب تالت حاجه اتكلم عليها التيشيرت، الواي مش الواي الاوفر سايز.
الاوفر سايز عامه بيبقى مريح جدا جدا. التيشيرت الاوفر سايز بيبقى تقدري تعمل يعني بيبقى مناسب جدا، لان انت تبقي حاجه لابساها مريحاكي وفي نفس الوقت انت عامله ستايلش بيها شيك، مش مبوظاها. او هسيب لكم صور هنا ان انت ممكن تلبسي التيشيرت تلبسي تحته شميز وتلبسيه تفتحي الشميز وتلبسي تحته التيشيرت، تلبسيه هو كده وتحطيه في البنطلون او تحطي حته كده منه في البنطلون تخلي الشكل اشيك، فتحتاجيه جدا. وبرده التيشيرت اللي هي بتبقى تايت بتبقى على قد الجسم، دي ممكن تحتاجي تلبسيها تكوني عايزه تبقي شيك شويه وتلبسي عليها بليزر، تلبسي عليها حاجه كده يعني. وتالت حاجه التيشيرت اللي هو بيبقى يعني على قد الجسم بس واسع شويه، ده بقى بيبقى فيه منه الوانات، ممكن تشكليه الوانات تلبسيه برده على الشميز بيبقى حلو جدا وهكذا. ولو حد بيلبس جياب يعني افضل، انا كنت بلبس جياب في الجامعه، فالجيبه بتبقى حلوه جدا جدا واسعه ومريحه. هقولك بعد كده الحاجه اللي هتجيبيها وهتفيدك جدا وهتبقي محتاجاها. بس قبل ما اقولها خلينا متفقين ان لبس الجامعه او الاذواق مختلفه، كل واحد وطريقته لبسه غير التاني، واذواقنا مختلفه وشخصياتنا مختلفه، فكل واحد ممكن يعجبه اللي بقوله، ممكن حد يجيب اكتر من اللي انا بقوله، يجيب اقل، بس انا بقولك على البيزك وعلى اللي انا كنت المفروض اعمله. اوكي، فبعد كده لازم يكون عندنا الجاكيت اللي هو بتلبس على يعني زي كارديجان كده. الكارديجان ده بيبقى حلو جدا جدا، بتعرفي تلبسي تحته شميز، تلبسي تحته التيشيرتس اللي احنا قلنا عليها، بيدي شكل ستايلش كده لللبس، بيبقى حلو كده ان انتي فاهمه مريح. مننا داخلين على الشتاء، ففي كذا قطعه بيزكس اقولك عليها للشتاء تبقى عندك، هتساعدك جدا جدا في تنسيقات اللبس. اول حاجه الجاكيت الجينز، اسيب لكم صورته. الجاكيت الجينز بجد بيتلبس بكذا طريقه، وخصوصا الاوفر سايز تجيبيه عشان بيدي شكل كاجوال اكتر. الجاكيت الجينز بيتلبس على تحته تيشيرت، تحته شميز، بيتلبس على دريس، بيتلبس على جيبه، بيتلبس على كل حاجه حرفيا، وبيليق على حاجات كتيره جدا جدا. وغير ان هو قطعه هتفضل معاكي في اللبس مش هتبطل، وبتدي شكل ستايلش كده وشكل حلو كده في اللبس. القطعه اللي بعد كده اللي هو الكارديجان الشتوي اللي هو التقيل، اللي هو بيبقى فيه صوف، ده بيدفينا في الشتاء، لان احنا مثلا بنقعد في الجامعه وقت كبير، فهتبقي عايزه حاجه تدفيكي وتبقى تقيله مثلا، فتقدري تلبسيه. هو مبيبقاش تقيل قوي بس بيبقى قماشته صوف فبيدفي قوي، فتقدري يعني ما بيبقاش تقيل اللي هو تهمه بقى مش عارفه تتحركي بيه، في نفس الوقت هيخليكي مش سقعانه، فتقدري تلبسيه برده تحت شميس، تقدري تلبسيه تحت بلوفر وهكذا. وقطعه كمان اللي هو الجاكيت بقى اللي بيقولوا عليه البامبت ده، الجاكيت ده بقى في الوقت الساقع قوي ده تحتاجي تلبسيه برده يبقى حلو جدا. واللي هو السويتر ده بيبقى حلو قوي، بلبس تحته شميز اللي هو بيتلبس تحته بيتدرج اللي هو اللايرز دي، بلبس تحته شميز ويبقى حلو قوي برده، بيفيدني في اللبس جدا، بيخلي شكل اللبس احلى. دي الحاجات اللي انت ممكن تحتاجيها وتقدري تنسقيها في اللبس، مش تحتاجي اكتر من كده. طيب ننتقل بعد كده على الشوز. طبعا انا مش هتكلم على كعب خالص، لان بجد الكعب بيبقى متعب جدا جدا. اهم حاجه يبقى عندك كوتشي ابيض. السنيكرز الابيض بجد مهمه جدا. انا دايما كنت بحب اجيب شنطه بيضه وكوتشي ابيض او جزمه بيضه، تمام. فبحس ان اللون الابيض بيليق مع كذا حاجه، لازم يبقى عندك شنطه بيضه كبيره. الشنطه البيضه والكبيره عشان تاخد كل حاجه، ما ينفعش تبقي في الجامعه وماشيه بشنطه صغيره، فلازم تبقي معاكي كل حاجه انت ممكن تعوزيها في اي وقت. فاوكي، فبحس ان اللون الابيض بيليق على كل اللبس، بيطقم اللبس. ممكن تجيبي شنطه الوان اللي هو كده، وتجيبي البوت، تجيبي بوت مريح عشان تلبسيه في الشتاء. بس ده في الشوز. وبالنسبه للاكسسوارز، الاكسسوارز بتحلي اللبس جدا، ممكن تلبسي دي ممكن تلبسي دي، ممكن بتتحط كلايرز بتخلي شكل اللبس اشيك. ولو انتوا حابين انا هسيب لكم الصفحه بتاعت الاكسسوارز بتاعتي، تخشوا تشوفوا انا عامله تشكيله حلوه قوي لو حابين تشتروا حاجه منها يعني. حاجه كمان، اخر حاجه بقى هتكلم عليها الميك اب. طبعا مش عايزه اتكلم عن الميك اب اللي كنت بحطه في الجامعه. كنت بجد اللي هو انا رايحه حفله، انا بجد كنت رايحه مولد، رايحه حفله حاجه زي كده يعني، كنت مش بحط ميك اب خالص. اول ما دخلت الجامعه كانوا مفهميني ان لازم احط ميك اب، وبيحطوا ميك اب ومش عارفه ايه، فكنت حاطه ملطعه خالص يعني. لا مش شرط خالص، بالكتير قوي تحطي سان سكرين. اهم حاجه تكوني حاطه مرطبه بشرتك كويس جدا، مهتميه بترطيب بشرتك.
التنت اللي هو الكريمي البلاشر حلو جدا بيدي شكل كيوت، والماسكارا والليب جلوس مش اكتر ولا اقل بس كده. وما تحطيش ايلاينر مش مهم قوي، انا مش بحطه يعني، ده مش لازم ما تحطيش فول ميك اب. انا مش بحط ميك اب انا دلوقتي خلاص، بس بقيت بحط بقى ميك اب اقل بكتير، مبقتش طبعا بس جزم الكعب عالي، مبقتش اعمل الكلام ده خالص. فدي كان كل الحاجات اللي انتي ممكن تبقي عايزاها في الجامعة وتشتريها. بس كده دي كل الحاجات تقريبا، مفيش حاجة تاني. لو انتوا حبيتوا الفيديو واستفدتوا حاجة بيه، ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وتعملوا سبسكرايب للقناة وتدوسوا على زر الاشتراك تحت، علشان ده بيخليني اتشجع اعمل لكم فيديوهات اكتر. بصوا انا تعبانة جدا وبرضه قلت اعمل لكم الفيديو، فبس كده. وتعملوا لي فولو على الانستجرام، واشوفكم الفيديو الجاي على خير يا حلوين. باي باي.